في يوم من الأيام وفي غابة محدش كان يجرؤ يدخلها، كان في سر غريب. سر شجرة بتلمع زي النجوم في عز النهار، اللي يقرب منها ممكن تتحقق كل أحلامه. بس محدش كان بيحكي كفاية عن التمن. يا ترى إيه اللي هيحصل لما طفل زي ماندو يقرر يكتشف بنفسه الحقيقة؟ يلا بينا نحكي الحكاية. وفي قرية صغيرة وهادية كان في ولد اسمه ماندو، طفل فضولي جدا، كل شوية يسأل ليه وازاي وفين. أهل القرية كانوا دايما يحكوله عن مكان غامض في آخر الغابة، ويقولوا له هناك في شجرة مش زي أي شجرة، شجرة بتسمع وبتتكلم وبتحقق كل الأمنيات، بس ليها تمن. ماندو أول ما سمع الكلام ده قال أنا لازم أروح أشوف بنفسي. وقبل غروب الشمس بشوية خرج ماندو لوحده ودخل الغابة، وكل ما كان يمشي الدنيا تهدى والهوا يبقى أبرد، لحد ما وصل لمكان غريب وشافها شجرة ضخمة جدا، أوراقها بتلمع كأنها نور مش ورق. وفجأة سمع صوت غامض، كنت مستنياك يا ماندو. ماندو اتخض وقال مين؟ الصوت رد، قالت له أنا الشجرة. عيونها نورت وابتدت تلمع أكتر، وقالت له أنت جيت علشان الأمنية صح؟ ماندو قال لها أيوة. الشجرة قالت له بصوت واطي أنا بحقق لك كل الأمنيات اللي أنت عاوزها، بس لازم أخد منك حاجة في المقابل. ماندو قال لها تاخدي إيه؟ الشجرة قالت له ذكرى، حاجة بتحبها، لحظة في حياتك تكون حلوة، كل ما تطلب مني هتنسى أكتر. كانت أول أمنية بالنسبة له لما فكر ماندو وقال لها أنا عاوز أبقى أشطر واحد في القرية. الشجرة سكتت، وفجأة نور لف حوالين ماندو وقال بصوت قوي تمام. ورجع ماندو البيت وبقى أشطر واحد في الدنيا وبيعرف كل حاجة بسرعة، والناس كلها بقت معجبة بيه. بس كان حاسس إن في حاجة ناقصة، مش فاكر حاجة خالص، والطمع كان بيزيد أكتر. بعد كام يوم رجع للشجرة وقال لها أنا عاوز أبقى غني. الشجرة بصت له وقالت له التمن هيكون أغلى، بس ماندو وافق وبقى عنده فلوس كتير. لكن لما شاف صحابه حس إنهم غرباء، مش فاكرهم ولا فاكر حتى لعبهم ولا ضحكهم. ساعتها قلبه وجعه ورجع بسرعة للشجرة وهو بيعيط وقال لها أنا مش عاوز كده، رجعيلي ذكرياتي. الشجرة قالت له بهدوء اللي راح صعب يرجع. ماندو قال لها خدي كل حاجة بس رجعيلي نفسي. الشجرة قالت له في فرصة واحدة بس تسيب كل الأمنيات وترجع زي الأول. ماندو من غير تردد قال لها أنا موافق. وفجأة كل حاجة اختفت ورجع ماندو طفل عادي، ورجع ماندو لحضن مامته. وفجأة افتكر كل حاجة، ضحك وفرح ورجع يلعب مع أصحابه. ومن يومها ماندو ما بقاش يقرب من الغابة، وعرف إن أجمل حاجة في الدنيا مش اللي بيتمناها، لكن اللي عايشينه مع الناس اللي بنحبهم. والعبرة هنا إن كل اختبار وله تمن، ولازم نفكر كويس قبل ما نضحي بحاجة تكون غالية علشان حاجة تانية. والسعادة مش في إنك تمتلك كل حاجة، لكن في إنك تقدر تحافظ على اللي عندك. وتعلم ماندو إن أجمل كنز مش الأمنيات، لكن القلوب والذكريات اللي حوالينا. ولو القصة عجبتكم ياريت ما تنسوش اللايك والشير. وبكده خلصت قصتنا النهاردة، وبكرة قصة جديدة، وتصبحوا على ألف خير.